بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، صلاة وتسليما إلى يوم الدين. من مطبخ حنان ودنيا إن شاء الله هنعمل كرنب النهاردة، أو هنعمل محشي الكرنب بطريقة حلوة جدا. أنا جبت مية كده وحطيتها في حلة وحطيت عليها معلقة ملح كبيرة، وحطيت شوية من الكمون علشان ريحة المية بتاعة الكرنب، وحطيت معلقة صغيرة من السكر. تمام، وسلقت الكرنبة بتاعتي زي ما انتوا شفتوا كده. هنعمل بقى المحشي ده بطريقة مين؟ بطريقة جدتي بقى، الله يرحمها ويسامحها. طريقتها اللي هي ايه كانت جميلة جدا، قلت اعمله معاكم كده على القناة وتشوفوه وتقولوا رأيكم. دلوقتي انا قطعت بصلة كبيرة او بصلتين، ومعاهم راس توم كمان، وفرمتها في المفرمة هي والبصل، يعني تقرطيها يا تفرميها. تمام، ومعايا بقى التوابل، ملح وفلفل وبهارات لحمة وكمون وشطة وكزبرة ناشفة، كل البهارات اللي عندي حطيتها. وحطيت بقى كزبرة وشبت وبقدونس، وقطعتهم وحطيتهم على البصل. بس البصل طبعا انا قلبته في التوابل كويس جدا. وبعد كده حطيت الخضار بتاعي، وغسلت الرز بتاعنا اللي هو المصري الحلو دوت، وصفيته وحطيته كمان على البصل. وكمان عصرت كيلو طماطم كده احمر وحلو. كل المكونات دي كلها كده حطيتها على بعضيها ني. المحشي ده محشي ني، تقدري تعمليه مع الخس بيبقى جميل جدا. انا النهارده عملته مع الكرنب زي جدتي الله يرحمها ما كانت بتعمله. وحطيت حوالي نص كوبايه من الزيت. تمام، وقلبته كويس. بس احنا معانا الرز دوت يعني وانت بتحشيه كده هينزل ميه. هنقولك بقى الميه دي تعملي فيها في الاخر. تابعيني وما تخرجيش من الفيديو، وشوفي الفيديو للاخر. طبعا جبت الورق بتاع الكرنب بتاعنا كده، شلت العروق اللي بتبقى اللي في الورق الكرنب، ورصيته كده على الرخامه، حطيته كده زي طبقات فوق بعضيها، وقطعته. وتقدري بقى تقطعيه المقاس اللي انت عايزاه حسب ما انت بتحبي المحشي بتاعك. تحبي الصوابع بتاعته صغيره كبيره طويله قصيره زي ما انت حابه. تمام، زي ما انتوا شايفين كده برصهم على بعض كذا طبقه. ممكن تعملي كذا طبقه، ممكن تعملي طبقه واحده لو انت ما انتش عارفه، اعملي طبقه. تمام، كلامي بقى للبنات الصغيرين اللي هم ما بيعرفوش يقطعوا ورق الكرنب. طريقه سهله جدا وبسيطه وتقدري تعمليها. تمام، ادينا خلصنا وحطيناه في الطبق. عندي بقى حله كده هفرش فيها الورق الاخضر بتاع الكرنب، وهبتدي بقى علشان احشي الكرنب بتاعي. همسك ورقه كده واقطعها. تقدري تقطعيه وترصيه في الطبق، وتقدري تقطعيه وانت بتحشيه كده. تمام، هنلف المحشي بتاعنا وهنرصه كده في الحله اللي احنا فرشناها بالورق الاخضر دوت. وعندي كمان صينيه فرشتها بالورق الاخضر، والنهارده ان شاء الله هعمله بطريقه حلوه جدا. هعمله في الفرن وباللبن. باللبن. تمام، انا بعد ما حشيت كده لقيت بقى الرز بتاعي بقى كانت الطماطم بقى سردت ميه وكده. عندي كده حوالي نص كيلو لبن، حطيت عليه مكعبين مرقه، وصفيت الميه بتاعه الرز وحطيته عليها. الميه دي كلها توابل طبعا وملح وبهارات. حطيت بس مكعبين من المرقه، وفضل معايا شويه رز حطيتهم كده في برامه، وحطيت عليهم برضو لبن. وهدخل كل ده الفرن. شايفين ما شاء الله عليه. انا غليت اللبن بالميه اللي نزلت من الرز، غليتها كويس ونزلت بيها على المحشي بتاعي. وفي الوقت ده بقى انا كنت مولعه الفرن بتاعي يسخن، وهدخل بقى المحشي بتاعي في الفرن من تحت اللي هو ارضيه الفرن وكده. وبعد كده هرفعه على الشبكه. طبعا لما بحطه في الفرن بغطيه. شايفين برامه الرز طالعه جميله ازاي ما شاء الله عليها، ولا المحشي بتاعنا. احنا واقفين في المطبخ انا ودودو اكلنا منه، يعني يعتبر احنا اتغدينا واحنا واقفين. تمام، ريحه وطعم وجمال ما شاء الله. جربوا الطريقه دي وهتعجبكم جدا. عملناه ني في ني، ولا سبكنا ولا حمرنا، وكان بسرعه خلصناه. شايفين جميل ازاي. اللي على الوش ده طبعا متحمر لانه كان في الفرن، واللي تحت ابيض زي ما هو ومستوي وجميل. بس وانت حاطاه في الفرن يبقى غطيه.